انت المناظر. فين وراك؟ نعم. سيري راهي حداك، راه حداك، راه حداك القدام القدام. شوفوا كيصبح الجو، دجاج. دابا راه كاين السوق ديال التلاس، الناس غادا جاية في الطريق، اللي كتقضي شي حاجة راه كتنوض تقضيها. هانتو الجو كي داير. شوفوا معايا. مشيت للدار باش نقلع، حيت عندنا شي بال داخل. غير هذه كتقول لك الوالدة راك كنتو غتسافروا ما تقلعوش منها باش تبقى ديما هذيك لداخل ياخذوا منها على الدار. مشيت باش نقلع الشيبة نديرها في اتاي، لقيت الوالدة دارت اتاي السكر سيرات من الصلاة. دابا انا جيت لبرا ناخذ الشيبة من حدا الدار برا. هانتوما مور الدار، البصله، ها البصله صغيرة دايما ربا كيدير الباروك ديال البصله. المهم راه بصله، هذه البصله هاي. هانتو راه خطي علينا البلاد، كنمشيو للمدينة وكنعيا وكنرجعو عاوتاني ضروري لهنا. ها هي البصيله عاوتاني، ها الشيبة، الشيبة تبارك الله كاينه برا في الدار، كاينه صغر من هادي. وهنايا كاينه الشيبة كثيرة تبارك الله، هانتوما غادي تشوفوا. هانتوما شحال تبارك الله ديال الشيبة، هانتوما وما كيبيعش با. هاي راه كاينه واحد الطريق عندنا هنا تنخرجوا منها بالتخبيه. ها هي. المهم انا غادي ناخذ شوية. هانتي كاينه واحد الطريق تما تنخرجوا منها، وكاينه عاوتاني تبارك الله الشيبة لهاد الجهة. ها هي الشيبة موجودة ما شاء الله. شوف التراب، ها هي الشيبة عاوتاني هنا. ومع ذلك با ما كيستغلهاش لشي حاجة، كتبقى على الدار وصافي. هانتوما ها شحال تبارك الله ديال الشيبة. دابا قالت لي الوالدة راه ما تعرفيش تحيدي منها، غادي تنخرج نحيد لك من الشيبة. قلت ليها انا غنحيد ماشي مشكل. هي كتقول لك حيديها من هنا، ما تحيديهاش من هنا، كتقول لك ما تحيديش الشيبة من هنا. راه البارح شفت ضفاري كي دايرين يدي، لحقاش صايبنا الزيتون كيكحل يدين. هات شوف، المهم غنحيد من هنا انا، شفتوا؟ ها باش ما نخسرش انايا الشيبة. نحاول نحيد من واحد الجدوره ها باش تشوفوا الشيبة تبارك الله كيفاش دايرة. شتي هنا الراس ديالها، وكتبقى دائما ما ديما تبارك الله كتبقى الشيبة كاينه. المهم انا نقطع معاكم وغنكمل. هزوا البنات شحال قلات. ها انتو تبارك الله، قلت بارك. الطريق راه دابا الناس غادا جايين. هانتوما البنات بعد ما مشاو للسوق اليوم الثلاث، هنانا تبارك الله درهم. شوف، وبعض المرات عندنا يا كتكون كثر من هكا. شو درهم البنات، شو تبارك الله درهم. جابوا الحلوة والسقاطه والكاوكاو والزريعه، كاوكاو جوج مرات، حلوة الزريعه جوج كواغط. هنا الكرافس غير درهم. شوفوا الكرافس درهم هنايا، درهم درهم. شو القزبور تبارك الله درهم. شو المعدنوس والقزبور درهم تا هو. حامض البلدي خاصة كلشي بثمن اي درهم. ها شوفوا الكرافس، الحامض ها، وتا الزيت كتكون ناقصه. الليمون 3 دراهم، ها هو 3 دراهم، درهم زوينات 3 دراهم. البطاطا ما سولتش 120 قال لك كدير. جابوا هاد الصابون هذا والخميره هادي ما عرفت شنو هي، هادي ما عرفت شنو هي. اتاي هاد الملحة كيديروه في غليظة، كيديروه في الزيتون. حتى البنات ها هو والبواجو كتغسلو الوالدة، او كنديرو نعيب بواطو ندير عليه السميده باش كتقلى، والاخر راه كتغسلو الوالدة، الاخر كيتقلى ليا، كيتقلى تبارك الله. الاخر ها هو قليتو طيب، ها هو تيتحمر ليا زين. وعاد نجي الخوت، ها الغدا وجد، شليضه، الحوت، هنا صوص مطيشه، سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم بعد ما كملنا العرس، الزيتون ديال الدار هذا عيل اللي تيبقى في الشجرة، ها هو كيحيد الوالد كل مرة كيحيد شوية، ها هو مهرساتو، ها هو كما كتشوفوا، ها هو تبارك الله. مازال اخوتي داوه باقي ما مهرش. كل مرة قالت لي الوالدة لا بغيتي غداني تمشي تجيبي شوية. وهذا عزلنا منه داك اللي تيكون قهوي، كيكون قهوي وموفي، هذا يدار على حسب التخضر، حيت هذا طايب كيجي حلو، يعني هذا كيكون باقي شوية خضر مخلط، ملي كتكوني كتحيدي الزيتون تيكون معاه. هذا يدار في القرعة ديال التخضر. لا حنا اللي لقينا دابا. كتبقى بلاصة ماشي بحال مراكش. 53. هذا من هو 24 والمقعد 51. سلام الخوت، كي دايرين؟ بعد ما وصلنا والله الا شدينا ال train ودرنا حتى سيدي قاسم، حيت هذاك هو ال train الوحيد اللي كان غيخرج مع 4 وغادي يوصل حيت ديال 6 غيتعطل اللي غيجي direct. المهم بغيت نشارك معكم غير شنو جبت. هنا عطاتني الوالدة واحد القرعة ديال الزيت، ها هي زيت ديال التخضار، هو مفرشخ، ها هو. فرشخ بحجره اولا كاين اللي كيشرطو، ولكن هكا هي الطريقة اللي مزيانه بانه يكون مفرشخ. هذه الشيبة ديال الدار وبيضات، وهاد الزيتون مازال خصو يتهرس، ها هو كما كتشوفوا. اما هذا مهرس وطايب صالح للماكله، ها هو كما كتشوفوا. وهذا باقي ما في الحقيقة هذا هو اللي قلت لكم لقطناه من الجنان وكان مازال خضر، ها هو. ولينا الوالد مسكين اللي لقطو ليا. وهذه اللويزه ها هي، نعناع العبدي درتو في الثلاجة. هنا الزيت في الحقيقة الوالدة عطاتني غير جوج وجوج شريتهم، ها هما كيدير 1600 الزيت. وليني ها ديال الدار كيفاش دايرة، وها ديال الشرير كيفاش دايرة في اللون. ديال الدار حلوة، وديال الشرا ها هي 1600، شوية فيها المرار. المهم شي حارة، هي زوينة وهي حارة. وهذا الزيتون غندير له الملحة وغنتقل عليه. هرساتو ليا الوالد، ها هو كما كتشوفوا كحل، باش غنتقل عليه وغندير له الملحة بعدا وغنتقل عليه هذيك مسنينه ماشي العادية، باش نخليه تيطيب. ها الملحة اللي عطاتني الوالدة، لا تمشيو تغلطوا، الملحة هي هذه كتكون، ها هي الملحة غليظة يقولوا لها مسنينه. من بعد ما تشدي زيتون وتبجغيه، ما كتحيدولوش العظميه، كتبجغيه كديروا له الملحة وتتقلي عليه باش كي هذاك المرجان ديالو هو اللي كيطيبو. صافي الخوت، هذا مثلا ما عرفتش شنو غندير ليه، ماشي بزاف، شوية شي 3 كيلو هكا. هذا هو طايب، خصني نبدل عليه الماء، راه فيه الملحة تيحلى. وهذا هو خصني كما قلت نهرسو بشي حاجة يكمل الطياب ديالو. وهذا هو واجد. ايوا لاني هذا الزيتون قالت لي الوالدة خصو يدوز لك الوقيته، يعني دوز لك واحد الوقيته. قالت لي لانني انا ما نبقاش انت مجايبه بالثقول هذاك الشيء، قالت لي خصو يدوز لك واحد الفترة تهلاي فيه باش يدوز لك واحد الوقت، لان دابا الزيتون غالي والزيت غالية، الزيت مازال تشريها، ولكن ما كاين احسن من ديال الدار، ديال الدار زوينة صراحة. هادشي اللي كاين الخوت، الشيبة حلوة زوينة. انا العبدي تا هو درتو في الثلاجة، والبيضات البلديين، وعندي واحد 14 خليتهم صيفطاتهم للوالده لواحد السيدة، هي وقرعه ديال الزيت صراحة. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. وهذه عسيله، ها هي هذه صايبتها في الدار، واش حقي.